السلام عليكم يا شباب، انا دكتوره صبي سعيد، وهنكمل مع بعض النهارده اخر جزء معانا في الابدومين اكزامينشن الحمد لله، وهو البركشن والاوسكالتيشن. طيب البركشن ده هنعمله عادي زي ما كنا بنعمل في الريسبيراتوري اكزامينشن، ان احنا هنثبت ايدينا ونبدا ايدينا الشمال ونبدا نضغط عليها او نخبط عليها بايدينا اليمين بالطريقه اللي احنا عارفينها عادي. اوكي. طيب خلاص، احنا شرحنا الطريقة في respiratory examination. تعالوا بقى نشوف احنا دلوقتي هنسمع ايه لما نيجي نخبط على الابدومين. الحقيقة ان احنا بنسمع الابدومين كلها بتبقى resonant او tympanic. اوكي، لان هي بتبقى الانتستين مالية الابدومين، فبتبقى مليانة هواء فبسمعها resonant. ما عدا الليفر ده اللي بسمعه ضل. طب ليه على السبرين مش بسمع؟ لان قلنا السبرين كده كده مش بيبقى اللارجد ان هو احسه في الابدومين الا لو كان 3 اضعاف كمان حجمه. فبالتالي النورمال سبرين هو مش اللارجد، فبالتالي مش بسمع عليه البركشن ضل نوت او نوت ضل. طيب آم، ولو انا كنت شاكه هل في enlargement او لا، لو في resonant percussion note معناها ان مفيش enlargement. يعني ده يقف معايا كده ساين مهمه جدا، ان لو في resonant percussion note يبقى ده معناه ان مفيش enlargement. اوكي. طيب طبعا الموضوع في الاوبيز بيشنت، في الناس اللي عندها سمنه بيبقى الموضوع اصعب طبعا، ان انا اجيب الريزونانت بيركشن الطبيعيه عشان بيبقى فيه فات كتير، وطبعا البالبيشن كمان بتاع الليفر بيبقى اصعب. اوكي. طيب دلوقتي في الهيباتوميجالي، وانا بحس اللور بوردر زي بالظبط كده لما قلنا، وهنقول كمان حبه ان انا وانا بحس الابر بوردر بتاع الليفر لما بنزل عند الفيفث ميد كلافيكولر الفيفث انتركوستال سبيس ميد كلافيكولر لاين، واقول واحس بالدلنس بتاعه الليفر، اقول البيشنت ياخد نفسه، الدايفرام ينزل لتحت فيزق الليفر لتحت، فالدلنس ده يبقى ريزونانس. تمام. نفس الفكره انا وانا تحت وانا حاسه اللور بوردر وحسيت بدلنس. تمام. ممكن البيشنت وهو بيعمل اكسبيريشن الدلنس ده يتحول لهالو، كأني بخبط على الانتستين، وبعد كده لما يعمل انسبيريشن يتحول تاني لدونس، وهكذا. فده يأكد لي ان ده اللور بوردر بتاع الليفر. اوكي. مهم. يبقى بتبقى تشينجينج بين الدون لهالو، و دي حاجة يعني كاركتر مهمة يعني. تمام. طيب انا في البركشن بشوف ايه؟ بشوف الليفر، بشوف الابر بوردر واللور بوردر بتاع الليفر، بشوف السبلين. طبعا احنا في الليفر لو قال لي بالبيت، فانا ببالبيت اللور بوردر بالبالبيشن، وممكن اعمله بالبركشن. فلو قال لي بالبيت هبالبيت اللور بوردر. لو هو عايز السبان وقتها الابر بوردر ده لازم يجي بالبركشن، ما بيجيش بحاجه غير البركشن. اما اللور بوردر ممكن يجي بالحاجتين عادي، فعلى حسب هو قال لي بالبيت اللور بوردر ولا بركس الليفر. اوكي. طبعا لو بركاس الليفر بشوف فوق وتحت، ولو بالبيت الليفر وقتها اتاكد من الممتحن هل عايزني اجيب الابر بوردر بالبركشن ولا لا. اوكي. طيب آه نبدا بقى نشوف في الفيديو ازاي هنعمل بركشن ونكمل كلام. James, I'm now going to tap on your tummy. هنا هو في بركاس الليفر. الموضوع اختلف شويه، يعني خدوا بالكم من تغيير الصوت. خدتوا بالكم من تغيير الصوت قوي هنا في الاخر. يبقى احنا في الليفر عملنا بركشن لللور بوردر وللأبر بوردر، بعد كده بنعمل بركشن للسبلين. نورمالي طبعا مش هسمع حاجة. هنا البلادر، طبعا لو في فول بلادر، طبعا احنا قلنا الانتستين واخدة كل الابدومين، فلو في فول بلادر برضو هنا هيبقى في ايه؟ ضلمس. في بقى الاسايتس ده ان بيبقى فيه مية على
يعني يبقى في مثلا بسبب بورتال هايبرتنشن، يعني ككومن كوز هنتكلم عنه كتير لما تاخدوا بطنه يعني ان شاء الله. فبنعمل ايه علشان نشوف البركشن، او عشان نشوف لو في اسايتس. الاسايتس طبعا علشان ابدا اشوفه كلينيكالي لازم يبقى 2 لتر او واحد، يعني لتر 2 لتر كده. في حاجه اسمها تنس اسايتس، وهنا الابدومن بتبقى كبيره قوي، وقتها بعمل حاجه اسمها ترانسميتد ثريل وهنقولها كمان شويه. بجيب ايد البيشنت كده في نص بطنه واعمل فليكنج كده آه، بصبعي كده عند ناحيه، ومن الناحيه التانية ببقى مريحه ايدي كده، واحس بالثريل بتاعه الفلويد، ان انا كاني مشيت يعني ضربت الفلويد فحسيته من الناحيه التانية. وبحط ايد البيشنت عشان امنع ان الاحساس ده يبقى بسبب الفات، فانا بحس بس بالفلويد اللي انا ضربته من هنا. طب ده في التنس اسايتس. لو في اسايتس يعني اقل منه حبه، بتبقى الميه على تحت وفوق لا، يعني تبقى ديبندنت، وفوق بيبقى ما فيهاش ميه، بيبقى فيها الانتستين عادي اللي هي اوريدي فيها اير. ففوق بيبقى فيه بركش، يعني لما بعمل بركشن بيبقى فيه الريزونانس عادي الطبيعي. وبعد كده ابدا اروح الناحيه التانية او الناحيه اللي هنا، يعني هيبقى ريزونانس ريزونانس ريزونانس، واول ما نوصل للحته اللي فيها فلويد هيبقى فيه دولنس. وعشان اتاكد ان ان ده فلويد يعني وفريلي موبايل، هقول للبيشنت يروح الناحيه التانية، فالميه دي هتنزل لتحت هنا، والحته دي افضل حاطه ايدي مثبتاها، الحته دي هترجع تاني ريزونانت. وبعد كده ارجعه تاني وانا حاطه ايدي مش شايلاها، فهترجع تاني ضل. واعمل الكلام ده على الناحيه التانية، وهتاكد ان هو كده مليان من ناحيتين، فهو فريلي موبايل في الابدومين. اوكي. بحط ايدي فين؟ بحطها كده تحت الامبليكس بالطريقه دي، وابدا ان انا اعمل بركشن. ماشي. المفروض في الحته بقى اللي هيبقى فيها If you dullness could roll onto your right hand side for me, James. يبدا ان هو يتقلب الناحيه التانية. استنى حبه، مش لازم 30 ثانيه، استنى حبه الفلويد ينزل لتحت، فالحته اللي بقت ضل دي هتبقى ريزونانت تاني. And roll back. ولما يرجع الميه I ترجع should feel تاني، this theatre. فالريزونانت هتبقى dullness. اوكي. ده بالنسبه للبركشن. يبقى انا بحس الابر واللور بوردر بتاعت الرايت لوب بتاعت الليفر بالبركشن كويس قوي. ببدأ في الفورث انتركوستال سبيس او حتى لو فوق كده، وتبدأ بعد كده النوت هتبقى ريزونانت تتحول بتاعت اللونجز، وانزل داونورد على النورمال ليفل. البركشن دي يعني هيبقى عند الفيفث انتركوستال سبيس هيتحول الريزونانت ده لبداية ضلنس، اللي هو بيبقى جاست بلو الرايت نيبل في المن. الدارنس ده بقى هيفضل لحد اللور بوردر، او ساعات اللور بوردر بينتهي على طول جاست بيلو الرايت سبكوستال مارجن، فهو هيفضل لحد اللور بوردر، فيديني اسبان الليفر بيبقى من الفيرتيكال هايت بتاعه يعني من 12 ل 15 سنتي. الدارنس بتاع الليفر ده ممكن يبقى اقل من الطبيعي، يعني انا اسمع شويه ريزونانس كده في حالات شبه السيفير امفيزيما، او في الرايت نيموثوركس لو في رايت لارج رايت نيموثوركس، او لو بعد اللابروتمي او لابروسكومي. يعني ايه الكلام ده؟ يعني احنا عارفين ان لو في هواء هيبقى ريزونانت، فمعنى ان في سيفير امفيزيما ان الالفيولاي اللي هي مفروض يبقى في ما بينها ممبرينز كتير كده علشان تزود السيرفيس اريا بتاعه الريسبيريشن، معنى كلمة emphysema ان الجزء ده اتكسر، صح؟ فمعنى كده ان انا عندي جزء كبير فيه هواء. اوكي. فلو عندي severe emphysema ده هيأثر على النورمال dullness بتاع الليفر. نفس الفكرة في اللارج رايت pneumothorax، البلورا هيبقى فيها هواء فهتأثر على الدولنس بتاع الليفر. اللابروتومي او اللابروسكوبي، لابروتومي ان انا فتحت العيان سيرجري فدخلته جراحة، واللابروسكوبي ان انا دخلت منظار في بطن العيان، برضه بتبقى جراحة بس جراحة المناظير. ففي الحالتين انا دخلت هواء لبطن البيشنت، فوقتها النورمال دالنس بتاع الليفر بيختلف. طيب ده بالنسبه للليفر. بعد كده السبلين، ان انا هبركس اوفر السبلين اللارج سبلين، فده هيأكد لي اكتر، يعني يكونفيرم معايا اكتر الفايندنجز اللي انا لقيتها في البالبيشن. الدالنس بيبقى موجود من الليفت لور ريبس لحد الليفت هايبوكوندريوم، ممكن يوصل للليفت لمبر ريجنز. البلادر زي ما شفنا برضو لو في retention of urine فبتبقى dull on percussion. تمام. وبقدر ان انا افرقها من الباول لوبس اللي جنبها اللي هي بتبقى resonance. اوكي. فبتاكد ان السويلنج ده ساستيك وسوليد مش جازيوس، لان لو جاز هيديني resonance. لو في اي ماس تانية في الابدومين فاقدر ان انا اشوف الباوندرز بتاعتها. اوكي. من خلال ان انا بعمل percussion عن البالبيشن، لان حواليها هيبقى مفروض resonant وهي هتبقى dull. اوكي.
زي كده بالظبط ايه urinary bladder. بالنسبة بقى للاسايتس، انا الاسايتس ده دلوقتي لو واحده يعني بطنها كبيره، فانا ببقى عايزه افرق البطن الكبيره دي بسبب الاسايتس اللي احنا اوريدي عرفنا بنلاقي فيه ايه، اللي هو الشيفتنج دولنس. فانا عايزه اعرف هو فعلا اسايتس ولا ده اوفيريان سيست ولا ده intestinal obstruction. اوكي. طيب. مهم. فانا ببدا اعمل percussion. في الاسايتس بيبقى في dullness في الفلانكس. الفلانكس دي اللي هي الجانب بتاع البيشنت، صح؟ الجانب بتاع البيشنت كده ليه؟ لان هو اوريدي بيبقى فيه bulging flanks عشان تبقى مليانه ميه، وده قلنا خالص في الانسبكشن في الاول خالص. اوكي. فدي اول بوينت. تاني بوينت بنلاقي ان الامبليكس everted، ممكن يبقى فيه hernia عشان فيه chronic increase في الانتر abdominal pressure، وان وقتها الامبليكس تبقى shifted downwards عشان الكبر اكتر بيبقى من فوق. تمام. ويبقى فيه shifting dullness ده بيبقى positive. ماشي. ويبقى فيه fluid thrill لو كان فيه tense ascites. تمام. وهتاكد بده بالالترا ساوند طبعا، لان الالترا ساوند عموما بيشوف الاسايتس حتى لو كان مالي من اسايتس. اما انا قلت لما احنا هنشوف الاسايتس كلينيكالي لما يبقى اكتر من 2 لتر اسايتس، او لازم يبقى كميه كبيره يعني. اوكي. طيب. فلازم عشان اشخص اسايتس يبقى فيه sufficient free fluid موجود علشان يعمل يعني enlargement في الابدومين كلها. تمام. واهم حاجه بقى في الاسايتس هي القصه بتاعه الشيفتنج دالنس دي. والفلويد ثريل دي هتبقى موجوده لو في تنس اسايتس. يعني الشيفتنج دالنس مور اكريت عنها، لان ممكن يبقى في شيفتنج دالنس ومفيش فلويد ثريل. قلنا ايه الفلويد ثريل دي؟ ان انا بجيب ايد البيشنت كده اخليه يحطها هنا جامد، وانا ابدا ان انا اعمل هنا فليك كده بصبعي. وهبدا واحس وابقى مريحه ايدي التانية هنا، واحس ان الميه ايه اتحركت من هنا لهنا، احس كده ان الميه هنا بتخبطني يعني. تمام. طيب تعالوا كده نشوف الفلويد ثريل ممكن برضه تبقى موجودة، بس ما ينفعش ان انا ادايجنوز الاسايتس عليها من غير ما يبقى في شيفتنج دالنس. شيفتنج دالنس مور اكيوريت تيجي قبل التنس اسايتس، شبه ما قلنا يعني قبل سوري الفلويد ثريل، لان الفلويد ثريل بسبب ايه التنس اسايتس. طيب علشان اعمل شيفتنج دالنس شبه ما قلنا بقى البيشنت هيبقى سوباين، وهحط الفينجرز بتاعتي في لونجيتودينال اكسس على الميد لاين من الامبليكس، وابدا ان انا اعمل percussion. وابدا ان انا احرك الفينجرز laterally ناحيه الفلانك. وبعد كده لما الاقي دالنس، انا بلاقي الدالنس على بس اللاترال ابدومينال ماسل. اوكي. اما بقى لو في دالنس إن انا لقيت الدالنس قبل كده يعني، فان في فلويد، فانا هبدا اخلي ايدي في نفس المكان واقول للبيشنت ان هو ايه يروح الناحيه التانية. آه ف واستنى ثانيتين كده ولا حاجه، فالفلويد هينزل تحت، ولو في اسايتس يعني، والبركشن نوت هتبقى ريزونانت. كل ده ايه شرحناه وشفناه في الفيديو. آه بعد كده الاريا دي لما هرجع البيشنت زي ما كان هترجع تاني ضل. اوكي. بالنسبه للفلويد ثريل، ان انا هخلي برضو البيشنت سوباين، وهحط الهاند بتاعته على في النص كده، وانا هحط ايد يعني one hand flat على ناحيه، على اللامبر ريجن لناحيه، وفي اسيستنت او هو في الاغلب البيشنت ذات نفسه بيحط الهاند بتاعته لونجيتودينال وفيرم على الميد لاين بتاعت الابدومين، وابدا ان انا اعمل فليكنج او تابنج للاوبوزيت لامبر ريجن. انا بريح ايدي هنا زي ما قلنا، بريح ايدي هنا. تمام. وايدي التانية بعمل فلاكنج او تابنج كده، وهو بيبقى حاطط ايده هنا جامد كده وايه بيربنديكولار كده. اوكي. طيب هبدأ احس فلاو ثريل، او ان انا في ويف كده خبطت في ايدي. تمام. آه وليه بحط في اسيستنت هاند؟ علشان امنع ان الثريل دي او الامبلس دي تتبعت من خلال الفات بتاع الابدومينال وول. والفلاو ثريل دي هتبقى موجودة لو في تنس اسايتس، فيلت اونلي لو في large amount of ascites. تمام. under tension. اوكي. فبالتالي مش حاجة reliable قوي ان انا اعتمد عليها. اوكي. تمام. ده بالنسبة للأسايتس. طيب بالنسبة لو في large ovarian cyst هيبقى فيه ايه، ولو في intestinal obstruction هيبقى فيه ايه؟ large ovarian cyst هتبقى في resonance في الفلانكس.
يعني احنا قلنا الفلانكس تبقى dull في الاسايتس عشان الميه واقعه تحت، اما الاوفريان سيست هو هنا في سيست، تمام، فهنا في dullness حوالين السيست، بس الفلانكس هي مش واصله لها، فالفلانكس هتبقى نورمال عادي، النورمال ريزونانس بتاعتها هيبقى ليه ريزونانس، هيبقى فيه ريزونانس في الفلانكس. الامبليكس عادي هتبقى فيرتيكال بس هتبقى طالعه لفوق، تمام، يعني هتبقى عشان التيومر او السيست جايه من تحت، اوكي، فهتزق الامبليكس لفوق، اما الاسايتس في الاغلب هتزق الامبليكس لتحت، اوكي. كده كده هتبقى فيرتيكال عشان في انكريز، يعني في كرونيك انكريز في الانتر ابدومينال بريشر، ولكن السايد بتاع الامبليكس فين زي ما قلنا في الانسبكشن. وبنحس الاوفيريان سيست دي، اللارج اوفيريان سيست، ان هي طالعه من البلفس، شبه ما كده كنا بنقول البلادر مش عارفين ننزل تحتيها، فلو في لارج سويلنج هنحس ان هو طالع من البلفس ومش قادرين ان احنا ننزل تحتيه، اوكي. بالنسبه لاساس الابستراكشن هيبقى فيه ريزونانس اول اوفر، ماشي. والاهم بقى حاجه ان يبقى فيه الفور كاردينال ساينز اوف انترنال اوبستراكشن، ودول اربعه لازم كده تصموهم طول حياتكم. هم ايه الاربعه دول؟ يبقى فيه ابدومينال بين، ماشي، يبقى فيه abdominal pain، بيبقى فيه vomiting، وفي internal obstruction، فهو مش قادر ان هو يباس اي حاجه، اوكي. ففي obstruction هنا، فهو بيطلع اللي فوق ومفيش حاجه عارفه تعدي لتحت، تمام، فبيبقى فيه vomiting، بيبقى فيه constipation، تمام. آه اتنين، وبيبقى فيه كمان البلوتنج، تحس ان شخص ايه بطنه منفوخ، وده اوريدي اللي احنا بنفرق ما بينهم لان بيبقى جاي بطنه منفوخ، تمام. ويبقى فيه ايه constipation، ولا بيباس ستول ولا فليتس، اوكي. والباول ساوندز اللي احنا هنتكلم عليها كمان شويه بتبقى increased، تمام، بتبقى اكتر من الطبيعي بكتير، لان يعني كأن هنا في obstruction كده، يعني دي انتستين مثلا، هنا في obstruction، فهنا احنا بنحاول نزود حركه الانتستين بحيث ان هي تحاول تعدي ده، بس طبعا مش هنعرف، تمام، ان هي بتحاول تعدي يعني الاوبستراكشن ده، ان هي تضغط جامد فتفك الاوبستراكشن، عشان كده بيبقى في increased في الباول ساوندز، عشان ان هي بتحاول تعمل contractions كتيره يعني، اوكي. بس ده بالنسبة للبركشن. آخر حاجة هنتكلم عليها هي الأوسكالتيشن، وزي ما كنا بنقول إن أهم حاجة في الكاردياك اكزامينيشن هو الأوسكالتيشن، هي يعتبر أقل حاجة أهمية في الأبدومين هي الأوسكالتيشن. فأنا في الأوسكالتيشن بتاع الأبدومين أنا بعلق بس على حاجتين، هي الباول ساوندز، أوكي، والفاسكولار بيروي. طيب الباول ساوندز دي بتبقى نورمالي عبارة عن إيه، وإيه الحاجات الأبنورمال، فهنشوف فيديو بنشوفها إزاي، وهي إيه هي الأصوات اللي ممكن نسمعها، تمام، وهنشوف كمان الفاسكولار بيروي، أوكي. دي نورمال باول ساوندز. احسن حته بسمعها فيه هي الرايت ايليك. هنا بقى لو هسمع اورتك بروي برضو بيبقى احسن حاجه ايه، فوق الامبليكس كده على الشمال شويه. ارينال ارتري برويز بحسها كده laterally على الناحيتين، ماشي. James, that completes the examination. ده النورمال باول ساوند. احنا يا جماعه في النورمال بنسمع من 5 ل 30 باول ساوند بير مينيت، اوكي. ده نورمال رينج، فلو اقل من 5 يبقى في هايبو اكتف، ولو اكتر من 5 هيبقى ايه هايبر. ده الهايبو اكتف بيبقى في البروتينايتس زي ما قلنا، بيبقى فيه سايلنت ابدومين اللي هو مفيش خالص، او بيبقى ايه هايبو اكتف. وبيبقى في حاجه كمان اسمها باراليتيك ايلياس، وهنقول ايه هي كمان حاجة. الهايبر اكتف بقى فيه باول obstruction، او ممكن كمان تبقى كده هالو هاي بيتش كده زي المطر ما كأنه بيقع على حاجه يعني، اوكي. فاحنا في الباول ساوندز النورمال احنا اوريدي سمعناه بيبقى صوت intermittent، لان هو قلنا من 5 ل 30 واحده بير مينت، فبيبقى حاجه intermittent وصوتها ايه، نص كده وجرجلينج، اوكي. آم، احنا بنحط سماعتنا على وان سايد في الابدومينال وول، وبنستنى لحد ما نسمع، واحسن مكان بنسمع فيه بيبقى على اليمين، اوكي، وتحت الامبليكس شويه.
وما بنحركش السماعة من ناحية لناحية، احنا بنفضل حاطينها لحد ما ايه ما نسمع الصوت. وبنسمع النورمال باول ساوند زي ما قلنا، بتبقى حاجة intermittent، وبتبقى حاجة صوتها وسط كده، وبتبقى حاجة ايه gurgling. تمام. ممكن في النص يبقى فيه high pitched noise او تنكل، بس ال النورمال ايه بتبقى حاجة ايه وسط. في الاكيوت بقى ميكانيكال obstruction، زي ما قلنا ان الباول بتحاول ان هي تعمل contractions اكتر بحيث ان هي to overcome الحاجه اللي موجوده دي او obstruction اللي موجود ده، فبنسمع بقى صوت عالي، فالباول ساوند بتبقى excessive و exaggerated زي ما كده سمعنا في الفيديو. اوكي. فبتبقى frequent، بتبقى اكتر hyper active اكتر من الطبيعي كتير ولاود. اوكي. معنى كلمه low pitched gurgling ان هي كمان يعني low pitched يعني رفيعه. سوري، يعني عكس رفيعة اللي هي عميقة يعني. فالمهم ان احنا بنسمعها هي عادي زي الطبيعي اللي بنسمعه، بس بتبقى frequent اكتر من الطبيعي كتير، وبتبقى اعلى من الطبيعي، يعني بتبقى excessive و exaggerated. تمام. وبتبقى حاجة crescendo، يعني حاجة عمالة تزيد. اوكي. وهاي pitched tinkles دي اللي هي ايه بتبقى حاجات رفيعة كده في النص، فبتحصل prismatic pattern بسبب البريستالتيك activity. آه فلما انا هلاقي الاصوات دي يعني وان البيشنت معاه colicky abdominal pain وقلنا الفور ساينز، فوقتها هشك ان هو فيه small bowel obstruction. تمام. آه ممكن في النص تبقى الباول خلاص بقت كوايت، يعني in between الباوتس دي بتاعت البريسالت اكتيفيتي الانتستين بتستسلم حبة، ويبقى فيه الباول بيبقى ايه كوايت ونو ساوندز، مفيش حاجة سامعاها، لحد ما ترجع تاني تحاول ان هي اوفركم الاوبستراكشن، فيبقى فيه آه يبقى فيه exaggerated و excessive vowel sounds زي ما قلنا، عشان يبقى فيه peristalsis كتير يعني. طب لو الاوبستراكشن ده وصل لباول نيكروزس، خلاص فيعني خلاص الباول ماتت، فالماسلز مش هتقدر تكونتراكت، فخلاص مفيش peristalsis، فوقتها البريستاليسيس بتسيز والساوند بيروح خالص. تمام. في generalized peritonitis وقتها الباول activity دي بتديسابير خالص. وفي نفس الفكرة في الباراليتيك إلياس. ايه الباراليتيك إلياس ده؟ ويبقى فيه طبعا abdominal distension، عشان احنا مش عارفين نكونتراكت، فالحاجة عمالة تتكون جوه الانتستين، وعمال يبقى فيه جازز كتير يعني. يعني ايه باراليتيك إلياس؟ يعني دي حاجة في الأغلب بتحصل مثلا بعد ككومبليكيشن بعد العملية، إن لسه الانتستين مش شغالة كويس. حتى إحنا بعد يعني لو حد دخل أي عملية لما بنقول إن هو هياكل بعديها بفترة، ليه؟ عشان لحد ما الانتستين ترجع تشتغل تاني، فبيبقى مفيش ترو ميكانيكال اوبستراكشن، هو بس الانتستين لسه مش قادرة تشتغل، فده اللي بنسميه باراليتيك إلياس، كأن فيها باراليسيس كأنها مشلولة. أوكي. طيب وقلنا الكونسيبت بتاع الجنرالايزد بروتونايتس ده إن الأبدومين بيبقى فيه سايلنت أبدومين. اوكي. فبالتالي قبل ما احكم ان الابدومين سايلنت لازم اسمع لكذا دقيقة. اوكي. طيب ساعات يعني الابدومين عادي بتبقى سايلنت، ولكن بسمع زي ما قلنا بيبقى فيه هايبو اكتف، يعني اقل من 5 في الدقيقة، بيبقى فيه حاجة كده صوت خفيف رفيع بسمعه في الاخر. تمام. طيب يبقى ده معناه ان الصوت اللي انا بسمعه ده ان فيه فلويد بيعدي من لوب ديستندد للتاني يعني، فده معناه ان فيه إليس. اخر حاجة اللي احنا اتكلمنا عليها اوريدي مع البايلوريك اوبستراكشن هي suction splash. وقتها دي حاجة ممكن كمان نسمعها من غير سماعة. ومعناها ان في بايلوريك استينوزس، وقلنا لازم نسأل عيان هل هو واكل قبلها ولا لا، واكل قبلها بقد ايه. بنسمعه مينلي قلنا في البايلوريك استينوزس، ممكن في الادفانسد intestinal obstruction. و وقتها يعني في الادفانسد intestinal obstruction بيبقى فيه distended grossly distended loops of bowel، وفي الباراليتيك إيليس، بس مينلي برضو في البايلوريك استينوزس. تمام. بعملها ازاي؟ ان البيشنت بينام سوباين، وبحط السماعه على الابيجاستريم، ولازم اشيك الابدومين. احنا قلنا ان يبقى فيه ان انا بسمعه كأن صوت ميه كده وهواء بيشخلله جوه تمام. فلازم احرك الابدومين. تمام. from side to side كده، فالاستومك تبقى distended، وابدا ان انا بالفلويد وهي اوريدي فيها هواء، فابدا ان انا اسمع الساوند ده. اوكي. طب اخر حاجه الفاستر بروي. على حسب انا هسمع ايه، فقلنا الايورتا انا هسمعه above وعلى الليفت من الامبليكس. الإلياك ارتري هسمعه على الإلياك فصي. والسيلياك او superior mesenteric artery هسمعه على الابيجاستريوم. الرينال ارتريز هسمعها laterally في الميد ابدومين. والليفر تيومرز هسمعها على الليفر. اوكي.
بس فاختصارا يعني للي احنا قلناه، الارتيريال بيروي دي بتبقى معناها ايه؟ معناها ان هنا في تربلنس. فالتربلنس ده بيجي بسبب ايه؟ يعني ايه تربلنس؟ يعني المفروض ان البلاد بيبقى ماشي في البلاد فيسل لامينر كده، تمام؟ بيبقى اكتر حته ليها سرعه اللي في النص، وبيبقى ايه ماشي اللايرز كده. آم، معنى كلمه turbulent ان هو مش ماشي in layers، بيبقى ماشي كده، ماشي يعني ماشي turbulence زي في دوامات كده. طيب التربلنس ده بيحصل امتى؟ بيحصل لو الديامتر بتاعنا اختلف، سواء حصل استينوزس او حصل انيوريزم. اوكي، فبنسمعه في الحالتين. او لو في بقى malignant circulation، يعني برضو بتبقى البلود مش ماشي في حاجه زي الطبيعيه اللي ربنا خلقها، بتبقى برضو حاجه مش يعني مش معموله كويس، اللي هي في المalignant circulation يعني. وقتها احنا لو سمعنا بروي يبقى معناها ان في turbulent flow في الفيسل ده، فده يبقى يا اما في stenosis يا اما في انيوريزم، يبقى في malignant circulation. وزي ما قلنا في ايه المالجنان سيركيوليشن دي، قلنا هنسمعها ممكن لما نحط السماعة على الليفر، لو في ليفر تيومرز، بالذات لو في برايمري ليفر كانسر، عشان بيبقى فيه مالجنان سيركيوليشن، ان البلاد بس مش متكونة كويس، بيبقى اوريدي تبقى ويك يعني. كده احنا في الفيديو ده اتكلمنا ايه؟ اتكلمنا على ايه؟ اتكلمنا على البركشن، واتكلمنا على الاوسكالتيشن. والبركشن قلنا بيبقى نورمالي ريزونانت اول اوفر الابدومين، يعني تمبانيك او ريزونانس، ما عدا الليفر. والليفر قلنا بنشوف اللور بوردر وبنشوف الابر بوردر، تمام؟ وبنشوف الليفر سبان بتاع الليفر قد ايه، قلنا نورمالي بيبقى من 12 ل 15 سنتي، تمام؟ بنشوف السبلين لو كبير، وبنشوف اليورينري بلادر لو فيها ريتنشن اوف يورين، وبنشوف الاسايتس لو في شيفتنج دانس، قلنا بنعمله ازاي وده مهم. وقلنا التنس اسايتس اللي هي الفلويد ثريل. وفي الاوسكالتيشن قلنا بنسمع حاجتين، هي الفاسلر بروي، وعرفنا كل حته بنسمعها فين ومعناها ايه، و والباول ساوندز، وعرفنا نورمال ايه وامتى تزيد وامتى تقل، والاسباب بتاعتها. كده الحمد لله نكون خلصنا الابدومينال اكزامينيشن. ولو حد عنده اي سؤال يكتب في الكومنتس. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد لا اله الا انت، نستغفرك ونتوب اليك. السلام عليكم.